شباب، انتم مستوعبين باقي اسبوعين وشوية على بداية سنة 2024 ونهاية سنة 2023؟ شلون؟ شنو؟ منو؟ ها؟ ليش؟ المشكلة انا ببداية سنة 2023 قلت راح اطلع الاول بالمدرسة وراح هيجي وهيجي وهيجي و المشرم طلع المركز 1200 على المدرسة. المهم، من جت العطلة قلت بالعطلة راح اقوي نفسي بالانجليزي، راح ادرس فرنسي هميا، وراح العب رياضة، وراح اشتغل بال social media، كل شيء راح اسوي. ومن جت العطلة، الله وكيلكم، قضيتها بس نوم وطب وشرب. ما اشوف الا بعد يومين لبداية العام الدراسي 2023 2024 واني كل شيء ما مستفاد من العطلة اصلا. يعني اذا يسألوني شنو اهم انجاز سويته بهاي السنة كلها، راح اقول لهم اتعلمت اسوي اندومي بطريقة جديدة. ومن هسه خل اوصيكم جماعة الستوريات، راح يجي راس السنة وشايفين اذا شغلتوا هاي الاغنية شو اسوي بيكم. ليلة راس السنة نعيشها انت وانا. يابا، اللي يشغل لي هاي الاغنية تدرون شو اسوي بيه؟